بما انه SHEIN رح يسكر، خلوني احكي لكم عن احسن منتجات جربتها من عندهم. هذا ال foundation هذا تحديدا رائع، روعه مو طبيعيه. هو ما استخدام يومي ابدا، لانه هذا ال foundation يعني full coverage، مناسبة او عرس او كذا، في منه كثير درجات. so عن جد هذا ال foundation ممتاز. وعندكم هذا الكتكوت هذا مثبت للحواجب، كمان ما بيستخدم كل يوم لانه هذا ممكن يوقع الشعر، بس عن جد عن جد عن جد بيثبت من ضمير. زبدة إزالة الميك اب، هاي الزبدة بتجنن عن جد، بتشيل كل شيء. يعني بتحطوا شوي منها على بشرتكم، على عيونكم، خصوصا ميك اب العيون، وبتتركوها هيك شوي، بعدين تمسحوها باي قطنه عندكم، وشوفوا كيف الميك اب بثانيه بيكون راح. القطعة الاخيرة لهذا اليوم هي هاي. هاي تستخدم للاعراس والمناسبات وهي الحركات البركات. شوفوا، هو هذا مثل glitter، okay؟ شوفوا، طلعوا طلعوا، تحطوه بتحطوه على جسمكم، بصير جسمكم بيلمع. لا تنسوا تعملوا لي follow.